عندك فكرة تكبرها، تعال عنا واحد. تفضل. طولت يا زلمة. مليون واحد بصوت. عندك فكرة تكبرها. شو بتغني؟ مشان الله شو عندك فكرة ما عندك فكرة؟ روح عربايدو بالمرة ناس تغلي عندك. بدي اغني يا زلمة، شو بروفيسور انت حر انا. ايه والله بتعرف ابو الافكار عندي مليون فكرة ومليون مشروع، بس هات وين بدك تطبقها هون باربد؟ الله يسامحك يا ابوي. وين اجى دفنا باربد؟ بيجي بيحكي لك والله زمانات انعرضت علي ارض بعبدون. نفس الحكي. بتراب المصاري. صحراء. قال نيجي عربد عشان في تطوير حضري. والله اربد بتجنن، فيها شيء مدينة الحسن اللي فيها شيء والنفق اللي فاهمينه غلط، بيطلع بالسيارة زي الملاهي. إيه ونهدي بس عشان نصيح فيه. يا الله. عندك فكرة تعال عويس. وين اجي؟ شو فكرة وين؟ شو بتغني انت؟ هذول شركة بدعموا الافكار والمشاريع الجديدة وبعطوك 10000. طبعا بتقدم فكرتك لازم تكون واثق فيها وعارف شو فيها. بدك 10000؟ اكيد هذول بعمان. ايه وقت جايين عربد والله. يا زلمة فوت على ال website Oasis 500 500 تفضحنا طيب. dot com وقدم، قدم فكرتك. خلاص بقدمها اليوم لعد. بالتوفيق. شكرا. اول مرة تفيدني بشيء. اول مرة تفيدك بشيء؟ هذا زبطت معك.